يعني طولي بالك شوي. اخي انا مالي فاتحة جمعية خيرية. اخ بس لو ما كنت شرطي. ليش؟ كنت قوصتك بارضك، بس شو بدي ساوي؟ مضطر نفذ القانون لاني شرطي. بس مشو وراي لشوف. أهلين سيدي. أتلقاك وطرفي مطرق يا بورا. بالعربي سيدي. مضطرين. يعني على شو مضطرين مرت عمي؟ بدهم يحطوا لنا لبرات البيت، واضحة. شو صحيح سيدي؟ ايه نعم يا بورا، القانون قانون. يعني وين بدنا نسكن سيدي؟ الشارع؟ ممنوع بالشارع. يا ريت لو مسموح كنت أنا سكنت بالشارع وخلصت من هذا الإيجار السياحي. لكن وين بدنا نسكن نحن سيدي؟ ما بعرف، ما بعرف يا بوران. شو سيدي؟ طالعوا على الأغراض لبرا نشوف. لبرات البيت سيدي، ها مو بأرض الديار، بعدين بيستملكوه. سيك سيك، خلي لي اياه معك لشوف. شو سيدي ما بدك اياه؟ بس لبينما روق، خايف تفلت اعصابي وقوصها بارضها. يا ريتك كنتي معنا بالطرطيرة بالسيرة، كنت عاطبتك مثل ما عاطبته. أعطونا مما أعطاكم الله. اجبروا بخاطرنا، الله يجبر أحواضكم. الاتكال على الله. يبعث لي حمى عليك يا ابو طمزي على القفله، عيون عائلة مشنشن تشوفك على هالشوفه. صدق جاري ولا نوم مقطوع. الله يجبر عنك يا تيتا. الله يسلم دياتكم ويعوض وعليك ان شاء الله. كتر خيرك. الله لا يعطيه العافية، يخرب بيته شو مكتر، بعدين ما طخها يعني حطها بالطشت زتها من فوق هيك. بدك اخرس لك شوي ليقفي. من مال الله. صدق جاري ولا نهر مقطوع. أعطونا مما أعطاكم الله. مرحبا يا مدام بوران. أهلين. جبت لك زباين بشكل دايم، بتمروا كل يوم الصبح ولا بتتصدوا على كل واحد منهم بليرة. أنا ما معي سيدي. خلص قعد لك معهم شي ساعتين بتطلع خسكارك، العمى شو نقى. يعطيكم العافية. الله يعافي قلبك. الاتكال على الله. مناح يلا.